شغالين في الفوانيس دي وانا عندي مثلا بتاع 10 سنين، لحد ما جيت وقفت مع الفرش بتاع الحاج بتاع والدي ده دلوقتي. تجارة الفوانيس دي احنا واخدينها وراثة عن والدي وعن جدي وعن جد جدي. بيجيب صفيح زي شرح، بيتعمل عفش الاول وبعدين بيخش على مكابس بيتعمل، وبعدين بيشرح في المقص، وبعدين بيدق على مكبس، وبعدين بيخش تاني بيخش على مكنه الكرتون بيتكردن، وبعدين بيخرج من الكردنه بيجمع كعفشه، بيتلحم مثلا كعفشه، وبعدين الازاز بيتقطع كابيض، وبعدين بيخش الطباعه. لما مثلا اعمله مثلا دهان بيبقى برشه على ايدي. ده الفانوس. كل حاجه وليها شغلها وليها وقتها. يعني مثلا فانوس مثلا زي النجم ده بياخد غلبه مثلا في شغله، يعني الضلع بتاعه بياخد كذا ويقطع، بياخد 5 اضلاع. في كام ضلع بقى في النجم. الفوانيس انا بحب اقف فيها مثلا كحب فيها، مش كمكسب، لا ده كحب فيها، حاجه اتعودنا عليها نشتغل فيها كل سنه. كلنا بنحب الفوانيس. كل اللي بيجي حتى الاجنبي اللي لما بيجي بينزل بينقي بيختار بس ال3 انواع دول، ابو العيال، النجمه، شاي البطيخ، هم دول بتوع زمان بتوع رمضان. السنه مسيح كان هنا في نائب رئيس امريكا اللي هو الجور، كان خد مني فلوس هنا ميداليه. في يوم الرؤيه مثلا انت بتبص تلاقي هنا مثلا الزحام جامد جدا على الفوانيس، كله جاي بياخد منها فوانيس. هو رؤيه رمضان، يعني بتلاقي القلق كله والزحمه والزيطه يوم رؤيه رمضان. انا الحمد لله السنه دي مودي كذا حته بره، يعني مودي الاردن، مودي سوريا، مودي دبي. بخرج من الموسم بخزن تاني، ببدا اصنع تاني وبخزن تاني. انا على طول فيه، يعني ايه، مش مثلا موسم وبسيبه، لا، انا بخرج من الموسم من بعد رمضان على طول ببدا اشتري واخزن من اول وجديد للموسم الجديد.